يطلعون للشمال وهيك. وتقدر تمشي على الجبل هو بال bicycle؟ هذا اختصاص، يعني هذا جبلي. جبلي. هذا مال سباق. هذا bicycle جبلي. هذا جبلي. وهذا؟ هذا مال سباق. مال سباق. هاي. ايش قد سعره هذا الجبلي؟ هذا 2500 دولار. غالي. هذا full carbon يعني. والله شنو مواصفات. مميزاته؟ يعني هو tandem full carbon، system ه قوي. يجي تكماشه بس من جهة واحده، من جهة ثانية ماكو. هو downhill، يعني اللي يعرف البايكات فيعرف شنو مواصفاته. ولا ال bicycle مال السباق ايش قد؟ ال bicycle مال السباق حسب، اكو يعني يبدا من ال 500,000 يوصل لل 70 وكذا. اكو يعني كل شيء وسعر. بس تفاجئت بالاسعار صراحه. اكو الاخ هسه موجود. ايش قد؟ bicycle مرات يعبر حتى ال10 شدات. 10 شدات. هسه اكو واحد سانتا كروز موجود. هو هم مالتي، ذاك سعره 4000 دولار. كم bicycle عندك بالبيت؟ عندي خمسه. خمسة؟ واحد مال سباق، اثنين جبليات، واحد مال ترحال مال مسافات بعيده، والثاني خاله يعني اجيب شيء مش اتي المنطقه. زين، فد يوم صار وياك موقف خطر وانت دا تسوق هذا ال bicycle؟ هسه حاليا، هسه اندعمت. اندعمت. والله دمشي اجى كسر عليه واندعمت.